السلام عليكم، صباح الخير عليكم ومرحبا بكم في la chaîne مات بونزاي. هذا c'est un ficus benjamina، هذا شريتو عندي واحد 3 ولا 4 mois، واحد 4 شهور. طاييتو، من بعد خليتو شويه، من بعد درتلو ligature باش نديرلو la première forme تاعو. لا ما كانش l'ai taillé un peu، دوكا نزيد نكملو. Je l'ai acheté، شريتو في سبتمبر ولا اكتوبر. كيما راكم تشوفوا لي on est le 1er janvier. 1er janvier نزيد نكملو certaines retouches. كيما قلت لكم في la vidéo من قبل، ما نديروش كلش على ضربه، اين نتكلو على ربي. كيما هدايا ال ficus benjamina هذا يسيبورتي la température entre 14 degrés jusqu'à 25 degrés. معناتها généralement هدايا تحطو قدام une baie vitrée ولا قدام طاقة، ما لازمش تضربو الشمس directement، يحب الضوء ما يحبش السخانة. هذا كي تشوفو les feuilles يطيحولو، عرف بلي ضرباتو سخانة. واش يحب هو؟ يحب l'humidité. À chaque fois لازم ترشو les feuilles تاعو، هو il aime l'humidité à chaque fois. وباش ما تنساش، قد ما تقدر ديرلو الماء، ديرلو الماء قد ما باش ما تنساش. حط ال pulvérisateur قدامو، كل ما تشوفو رشو، كل ما تشوفو رشو، parce que هو il suffit هادو ما يتوشاو شويه، يحسو بسخانه، يبداو يطيحو. حاجه واحده اخرى، دوك je sais pas واش يقولوا sur internet، mais انايا par expérience عرفتها. هذا ما كان، اي نبدا، اي نتكلو على ربي ان شاء الله.